عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا مرة أصلا أنا ما نزلت لكم فيديو الأمس لأن كنت مرة مشغولة وشي، فهذا الجزء العاشر من العائلة الكريمة. قبل ما نبدأ الفيديو أول حلقة لا تنسون ال like وال share عمود تدعموني بقناتي وأنزل لكم كل فيديو جديد أنا نزل قناتي. بدون تطويل المقدمات، فكرة الفيديو إن بنروحون للشاليه الجديد، فيلا. اوف يا ربي، ملل، مرة ملل. اي والله صاج، احنا قاعدين بالبيت، وبكرة ريما بتسافر، يعني هنسوي شيء قبل ما تسافر، يعني اخير لحظات وشي. اي والله انت صاجة، بس بكرة تسافر السعودية منطقة الرياض. وين بنروح؟ تذكرت. نعم قول. صديقي قال لي أمس إن فاتح شاليه جديد، فأي ناس يريدون يحجزون الآن. يلا بحجز. يلا حجزت، يلا جهزوا نفسكم، احنا رايحين للشاليه. شاليه مرة يكون نواسة يبا. يس شاليه شاليه شاليه، بس بنظل ليلة يعني بس. تمام ما نطول. يلا يلا حضروا يا عيال الشنط مالتكم عمود احنا رايحين الآن. يلا يلا. ويا ستي غذر راحة. تمام تمام. طبعا يا جماعة إذا سمعتوا يعني رياح وصوت عصافير وشي، طبعا أنا قاعدة بالحديقة. مرة حماس يبا. بس بتقولوا لي انتي ليش بالتحديثات الجديدة ما تشحنين، بس تسوين على جديدة بتشحنين. سألتوني وايد، اني يعني ما عندي وقت اشحن هاي، فكل عائلة يعني اشحن انا، يعني فهمتوا السبب اني ما عندي وقت، لازم اسوي الحلقة وما عندي وقت يعني اشحن، حد اشحن يعني مرة، حد اسوي رقم، حد يوصل اللعبة، حد يعني كوم اشياء. تمام بنكمل. تمام بنكمل. يلا يلا بسرعة جهزوا نفسكم. ربي ايش باخذ اول شي؟ لا يا جماعة، يعني احنا اول شي نبدأ. يبا خلينا اول شي من يعني شلون نقول اشياء خفيفة شي. اي صج. وانت قسم بالله خذيت وايد اشياء والله عظيم، ما يصير خير. يلا وصلت انا. يلا بروح مني على بنكمل. يلا نجهز الجندة مالتنا، لازم نجيب هيك جندة شوية كبيرة. اي تعال نقلل يبا يما اذا وافقوا. تمام لازم نجيب شريك يعني جندة كبيرة هيك عمود كمل ملابسنا. أول شي بنجيب فستانين هيك يكون أمورات. نجيب نكمل بالليلة، فأول شي نجيب ملابس السباحة من الشاليه وشي. أول شي ما نلبس ملابس شي، بجيب ذا مال حلو مرة يبي هذا. تمام لا كلبس نوم. أنا أقولك جيبي ذا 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 جيبي للنوم. اي والله تسادة ذا كلش مناسب. طبعا دحيا دبي. وين ذا؟ اي ذا للنومة ولبس طالعة يعني نطلع فيه. تمام تمام. وش نلبس احنا؟ نلبس ذا مرة حلو. اي لأننا ما وايد ما لابسين. تمام لبسيه يقول. تمام تمام بلبسه. خلي مني خلي البطوطات. نلبس طواقي تكون هيك حلوة، أو ما نضرب البطوطات وايد حلوات. هيك مبينات أمورات. يلا قول ما تخلينا. ما اخرتك اني اسرع وحدة، اسرع منك اصلا وتتبع. قلت بس نطمي نجيب لعبة على مود ما نحس بالملل وهيك يعني. المفروض اجيب بجيب البس القطوة، وانا بجيب ذي الدب. يجيب يا الحمالة وحدة يكون كان صغير، ولا مو حمالة، احترمي نفسك. يبا يما كملنا ما شاء الله، علشان قبل يعني بسرعة كملتن. إيه قلنا لكم يعني كمل بسرعة. يلا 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 انتهي. تمام بجيب يوندا نظل يعني فاجيب اللبس خفيف مو وايد وايد. بجيب هذا اذا انا رحت اسبح، وبجيب ذا. بعد بجيب لبس السباحة، يا ربي جيب لبس السباحة. عم بسبح انا بالموية، ولبس الطالع يعني. ولبس السباحة هذا. ذا مش بلبس لبس طالع. عم بجيب لبس الجديد لاني مرة يعني كان. يلا يا ربي من ذا الترتيب، أكثر شيء أكرهه هو الترتيب. عندي عقدة نفسية من الترتيب والله. توكا بوكا صار عندي عقدة نفسية من ذا الترتيب. هذه يا ربي خليها هني. ايه واخيرا كملت. وين ذا لبسي؟ ذا بخليه مني، بخلي جوالي. شو باخذ بعد؟ عبادي. يا جماعة ذا الترتيب أنا أكرهه، مع صار عندي عقدة من الترتيب. توكا بوكا أجيب لي ملل. كملت يوم ماني كملت ما شاء الله عليك، ما كملتي بسرعة. بس ما نسيت أنا يا ربي. قلنا ما شاء الله عليك. إذي بس أنا إذا طفشت اسمع سماعات، بخليها مني. كملت أنا. يلا يلا هالعيال كملوا بعد. باخذ ذي الورقة. تمام ونخلي وش؟ باخذ ذي النظارات. باخذ لعابة البيبي، باخذ الموبايل، باخذ جوالي ذا. شو نسوي يا جماعة؟ شو اسوي؟ بس أنا من غبائي عندي غباء تريليون يدخل المليون. باخذ قهوة شي، باخذ للنونو، بلبسها ذي ال cute يجي مبين عليها. تمام بجيب ذي. تمام أنا كملت، ما بأشياء وايد. وين هذا الواقي؟ واقي الشمس عمود. ريما عندك واقي شمس؟ اي ما عندي. قاعد تجيبي لي الشمس تسلخني. ذا يما بخلي خليته يما ما تاخذين الشي. تمام تمام اذا خليته تمام ما يحتاج. تمام وباخذ وش؟ لا ملابس. جيب دي ينطر الغراض بس. خذ جوالك مني، مفاتيح البيت. تمام كملنا. خذ ويليام الأغراض. تمام. أنا ببي ذا وأبي ذا، أو لازم أغير يعني، ولا ذا لو ذا. يا جماعة والله مرة قهر. تمام، ذا وذا وذا ما يصير، احنا جايبين يعني بدل الاثنين انا. واللبس اللي ابيه ذا، بس بعدين معانا للموية. لا انا ما ابي فما جبت. تمام تمام كيفك. تمام كملت. كان عليه بجيب بلبس ذا، بجيب ذي البيجامة، وبجيب ذا، بجيب لبس للسباحة. بجيب ذا. تمام انا كملت. يلا يلا بنروح، بس نتأخر على العيال. يلا كملنا. سنة واحد تكملون. يلا يلا، نعم وايد اشياء لازم نجيب. لا يبا هي ليلة بس نرجع والله نتبهدل بترتيب الغراض. والله تصاجة. كم يعني حد نوصل؟ يعني ساعة نوصل. زين. يلا نكمل، مرة طولنا. يلا يلا، قلت ساعة، حسب جوالي ساعتين. يلا احنا وصلنا اصلا الشاليه. مرة متحمسة. طبعا يا جماعة اسوي لكم جولة سريعة للشاليه. أول شي هنا الحمام، قولوا لي بالرأي يعني، قولوا لي إذا حبيتوا أو لا. هنا الغرفة، وهنا هاي الغرفة، هنا المطبخ، وهنا السباحة. واي فكتبوا لي بالتعليقات إذا حبيتوا الشاليه أو لا. يلا وصلنا يا ربي، مرة ينن يبا. واو مرة ينن يما، مرة ينن المكان يما، مرة ينن. يلا بشوف لكم، يلا بشوف لكم الشاليه مني عندكم بنشوفه وبعدين بنروح. يلا بنروح، يلا مني عندكم المطبخ. واو مرة ينن. بوري صديقاتي وبعيرهن. هنا عندكم الحديقة، والله مرة تينن يا ربي. هذا الشاليه أحلى شي عندنا. شوفي ذا هنا البحر. يلا يلا المهم هنا الصالة. يلا يا بنات، ذي الصالة عندكم طبعا مرة حلوة. يبقى هنا عندكم ايس كريم وهاي آلة وهاي وذي. هنا الغرفة مرة حلو. بنرتب غلادنا مني. يلا نرتب غلادنا. أول شي بنخلي ذي لين رفوفكم ولين رفوف أمكم. هنا دولاب، خلوا كل ملابسكم مني. لا أنا بخلي مني بس خلي ده مني، خلي ملابسي أنا، خلي كلام ايبادي. أنا غلادي مني، وانتي غلادة فوق. خلي جنتي مني ترى، خلي البطبوط خلي فوق، أنا بنام فوق. تمام عادي. باخذ ذا نلبس ذا. تمام بخلي الكلام الايبادي بنام تحت، وبخلي اليندا مالتي مني. يلا كملنا، بنروح نسبح. لا انتظروا، يلا نلبس. بخلي الملابس مني ذا وذا وذا، ملابس أمكم مني. بخلي الينط منا يعني. يلا انا كملت، بس بنخلي واقي شمس. انتظروا. يلا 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 يلا، بخلي الجوالات، بخلي جوالي مني، بخليه بالمجر. مفاتيح البيت، إذا شاهي، إذا نبي. جوالي، لعبة النونو بخليها مني، وده بخليه مني. يا جماعة والله بكره الترتيب، بكره الشي. بخلي ذي مني وذي مني، تمام. بخلي نظاراتي، بلبس ذي، ايش ما تلبس، تمام. ما يحتاج المجرات كلها. أنا كملت. يلا يلا ندخل الأغراضي. بخلي جوالي. يلا بخلي واقي. يلا خلوه واقي شمس. خلي ملابسي مني. هسه يا جماعة نروح. يا جماعة برجع لكم دقيقة وبرجع. بخلي جوا دقيقة وبرجع لكم يا جماعة. يا جماعة اعذروني. يلا نكمل. بخلي سماعاتي مني يبا يمه. تمام شوفي مني بس. يبا وين بنام؟ تعالي تعالي بس نامين مني. شوفي واو مرة ينن. لا شيء بخلي، مو بخلي أشياء مني. منك ورفوف يعني ما يحتاج. تمام خليها مني. بخلي ذا وذا، بخلي ذا مني، بخلي ذا. وين جوالي؟ بخليه مني. كملت. يلا امشي. مرة حماس، يلا مرة متحمسة بلعب بالموية. الموت تروحون ويانا؟ لا لا ما ابي اسبح وشي، لا حرامات مرة تفوتك احس حماس لا لا ما. واو بنسبة بنلعب. تمام انا بشاهد مني بابا بقعد مني وبابا بس. يلا يلا 1 2 3. واو الموية مرة حلوة. يلا يا بنات يلا يبا نبي ننزل بالموية. طبعا انا روحت. تمام تمام. وي واو الموية كلش حلوة يبا. انا قلت تنزل. يلا يلا بنزل. وي مرة حلو. اي مرة حلوة الموية. يما جيبي لنا عصاير. حاضر حاضر بجي. بجيب لهم من ذي. يلا تفضلي تفضل. بجيب لكم 2. يلا تفضلي. العصاير مرة ينن. والله مرة ينن. ما خذيهن في ربيك سعانة. طيب طيب طيب. يلا برجعها للثلاجة. لا يا جماعة نرجع ذي وذي. يا جماعة والله بكره شي يعني. والله لا ما شوف يا جماعة أنا كم تعبت فبذبذة بجيب وقت مثلا. يعني بدون تعب وترجعين وشي. فبجيب ذا واجيب ذا، خلي العصاية شي باردة. بجيب جوالي مرة ملل ليهال بيكون يتنوسون قاعدة مني. يا جماعة ما أحس يعني ما يحتاج المجرد كلها، لأن أصلا يعني غير الكافيات. بجيب لوحة عبالي الأغراض وايد، يعني كل الأغراض عندي بسيطة يعني. يا ذا وذا ما الأغراض مني يعني خذوا. بقعد على جوالي مرة ملل، مرة حماس. الموية مرة حلوة. نتعارك على البني، إيه نتعارك نشوف مين اللي يفوز. يلا يلا يبا تعال جماعة، بشيل ذني مني أو شوية يكون المكان. إيه يلا شوية صارت الموية عندنا. وي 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 والله سمعتي؟ واو ما جيب لنا مال. طبعا يا جماعة بجيب واحد من الفقاعات. وين ما أدري جماعة، وين هذا يا جماعة؟ إيه ذا؟ يلا وي مرة ينن يطلع فقاعات حلو. وي واو حلو. وي نخلي مني. واو وي وي الموية مرة حلوة. وي وي ما جبنا أكل. تمام بجيب لكم يا جماعة، بس من ذا بحضر لهم شيبس بطاط، بحب من البطاط يعني. تمام حضرت. لا تفضل تفضل تفضل. حضر ذي مشملة. تفضل. ما فتحت الكيس يا ملقوفة، مو ملقوف. شو بسوي يا جماعة؟ ليش ما يتاكل؟ طلع ما يتاكل خلاص. خليني منا اكل السمك يعني حرامات من نعمة الله يعني. زيد انا طريقة خاصة. وي مرة الموية حلوة. وي يبا ليش ما نلعب على ذي؟ شوف وي بسوي تحدي، كل واحد بيسوي تحدي. تمام خلي ذي مني. يلا نشوف. يلا وي وي يا دوري دوري. وي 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 وي. يلا دور اثنين اثنين صعدن سوا. يلا وي. ما أقول يضحك. والله من أوريكم. يلا تمام ننسى الموضوع يعني ماكو شيء. وي والله ما صورينا. تمام بصوركم، تمام بصوركم مرة cute. يلا بصوركم. ايه هلا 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 فانزاتي. طبعا اليوم احنا بشالة، اغلى شالة. طبعا ذني هذا زوجي، ذني بناتي حبوباتي. باي وانتظروني بسناباتي الجاية. اقعد مني شوي بس صدح. اي مرة مريح، بس بخلي ذي مني. يا ربي. وي وي وي. 1 2 3. أشوف مني قمصت أكثر. 1 2 3. 2 3. 1 2 1 2 3. وي مرة حلو. إيه الموية مرة ساعة ساعة. بنجمع من ثاني. وي واو مرة حلو. شلون جمعت؟ 2 2. جمعت 3. صار مني بجيب. تمام جمعت. كم أكثر واحد جمعنا؟ كم جمعت؟ أنا وهي جمعنا اثنين، أنا جمعت اثنين، أنا جمعت اثنين، يعني كنا تعادل. تمام رجعوهن، تمام رجعوهن. ويو المايه، ويو خلي ذي مني. ويو أوه. صار الليل. يلا يا عيال، يلا نروحوا نسوي الأكل. يلا روحوا خذوا لي دوش، صارت الدنيا ليل يعني. شغل أضوية يا جماعة، إني مرة ماكو أضوية. تمام هسه زين. يلا يا عيال يلا. تمام أنا رايح أول وحدة، بروح باخذ لي دوش يكون ينن. أول شي باخذ لي دوش، بس بجيب لي mask يا جماعة، بجيب mask يا جماعة، mask يا جماعة، ماكو mask بجيب، بس لازم أركب. هذا صح، أنا حمارة يا جماعة، يعني إيش ما أعرف. راحة نفسية. جهز اللبس. لا أنا جامع. لا أنا بلبس ذي، يعني بلبس ذي، يعني بلبس ذي. خلي ذا يعني وسخ، خليه مني، خليه على مالي، خليه. تمام بخلي مالي مني. راحة نفسية. بخلي لي ذا الكريم، بخلي لي ذا، واجيب لي بون كذا. جماعة ما يصير، وش صاير؟ جماعة وش صاير؟ يا جماعة وش صاير؟ بس الأغراض جماعة ما بفهم يا جماعة. شغل البوم ليش ما تريد تطلع عند التاكة؟ شوفوا يا جماعة، أتوقع لازم أغير الداعم، يعني بوم، يعني ما في شيء صاير، يعني بس بغير الدوش على مود دوش، يعني بسبب الدوش باخذ ذا. شوف أي مرة راحة نفسية. باخذ من ذا مني، باخذ من ذا، وباخذ مرطب. يا جماعة المفروض اخذ لي الاثنين، المفروض اخذ لي مرطب هيجي. كملت الدوش، راحة نفسية. خلي ذي مني، يعني أنا جبت مناشف، أنا جبت صديق مناشف. لا يا جماعة، لا الحمد لله ما حدا. انتبهي توكابوكا ذي تينن العقل. أنا كملت، بروح برتاح على جوالي. بخلي ملابسي مني، بركب على جوالي، قد جوالي مني بقعد. إيه يلا يا عيال، يعني بنروح نتسبح. يلا بروح بسبحكم، بنروح نسبحكم. يلا أول شي يا جماعة لازم نجيب، شفتي أنا نسيت، عندنا عيال صغار. بجيب مني اثنين، يعني هذا تمام. أنا إخواني يلا يا ربي، من حتى على الشيء لازم أذب أشياء. يلا بنلبس، يلا خلوا ذني مني منظفات. يلا يا عقال، لا يما احنا صغار عن الماسكات. اي صدق. اول شي بنخلي لكم ذا، بخلي جوالي مني، نخلي لكم ذا مرطب. تمام، بخليكم ذا. شوف هذا صوتكم شوي. تمام، ده خلي ذا، يلا بخلي ذا مني. ما قمتوا؟ لا نسيت اخليكم تريدون لون، ابي لون rainbow. اي rainbow نبي. تمام، يلا ملا حلو. يلا قوموا، بخلي ذي مني باليوم مالتكم، بجيب لكم ملابس نظيفة. يلا لبسي. يلا بخلي ذا مني بنشوفكم. يلا لازم يا جماعة بجيب زبالة عمود بقدر اذبي مني، ما ابي الساعة بذبي انا الزبالة بذبي. يلا بخلي زبالة مني، يعني وين بخليها مني. طيب يلا روحوا يا جماعة cute. يلا يلا روحوا كمان ايبادات شو اللعبة. تمام يما. كم بطارية موبايلي؟ بطارية الجوال. يا ربي. يلا قول كلهم نزلوا. صمت والله شوية بلعب مني. يلا قمت هذا. أنا بحضر الأكل، بروح باخذ لي دوش ومنعش. يلا باخذ لي أول شي خلي ماسك، خلي المرطب للبشرة، أخلي لي ذا ذا، بخلي باللون البيربل شو انجليزي. راحة نفسية. بخلي من ذا. كملت. بغير لبسي هذا، يعني بلبس ذا، بخلي ذي مني، باخذ جوالي. أنا وين بقعد؟ جيب كراسي ذا يا جماعة، لازم أنا أنسى أشياء. خلي ذا للأم وذا للأب. يلا باخذ لي واحد من ذا، وأنا باخذ لي واحد من ذا. ليش ما تتابع؟ يا جماعة علي وياك. ايش ذا؟ باخذ لي بطاطس. ليش ما هو عندنا يعني فيلم شي؟ يلا بشغل لي فيلم. تمام بشغل ذا شغل يا جماعة. أنا عندي شو يا جماعة، باخذ لي يد. يلا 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 يلا، خسرت. يلا بعيد مرة ثانية. أقول يلا بدون ذي. لا ما شوي باللعب. تمام تمام. هبى أجيب حلاوة شي. ما بمساس. تمام تفضل. من بعد يبي؟ يعطينا مع ايس كريم. تمام baby، احنا نبي وين باكل؟ تمام، نجيب واحد من ذا. انا بذا، انا بذا يبا. بغذي اليده بناكل يما، احنا ما نبي. تمام. طعمه غريب يصج، طعمه غريب مرة. ما عاد نلعب يعني برا. تمام، بس ما تطولون. ايش بنحضر اكل؟ انا اكله اصلا رجعتوا بكلون. طبعا قلنا ما تطولون باللعب. تمام، يلا يا نونو يا حبيبتي. نروح ننام. مرة كان تعب اليوم، بروح بنام. وين تسويها؟ تمام. لا يا جماعة، تمام، بلبس أنا دي، بروح بنام مر الناس. احنا رايحين نلعب. تمام، يلا نلعب. بخلي يبادي مني، ما بخلي يبادي مني. يلا تعال نلعب. يلا جوالي، وش نلعب؟ لعب outdoor، وبعد لعب وايد احنا رايحين ننام. تمام، يلا اليوم بتعصب علينا طبعا. يا ربي. برجع شوي على جوالي بعدين انام. ما عاد مانع يمه. طفي التلفزيون. بعد مدة لازم بروح انام. هيك ينتهي الفيديو يا احلى متابعين، و goodbye.